السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألقى وثيقة الطلاق في وجهها ببرود، معلنا نهاية صبرها في قصر لم ير فيه سوى عقمها. خرجت تجر أذيال الخيبة تحت المطر، تاركة خلفها سنوات من الإهانة والخدمة بلا ثمن. ابتسم الوزير شدان في خفاء، هامسا للسلطان أن طردها هو أول خطوة لاستعادة هيبة العرش. سارت بلا هدى حتى خارت قواها، لتسقط مغشيا عليها عند عتبة كهف مهجور غامض. من عمق الظلام ظهر العجوز ظافر بجسده الضخم، حاملا سرا سيغير مجرى القدر تماما. سقاها العجوز من ترياق نادر، مؤكدا لها أن رحمها ليس عقيما، بل كان ضحية سم خفي. في هذه الأثناء بالقصر كانت الخادمة نايار تخفي بقايا العشبة الملعونة التي وضعتها بأمر الوزير. مر عام كامل كلمح البصر، تبدلت فيه المقادير، وارتفع قصر ذهبي عظيم في وادي السلاطين. مر السلطان طارق بالوادي مصادفة ليتجمد في مكانه ذهولا من روعة القصر الذي طالما حلم بمثله. وعلى شرفة القصر العالية رآها تقف بكبرياء الملوك، تحمل طفلين توأم وتملك الحلم الذي عجز هو عن تحقيقه. سقط السلطان طارق من على جواده بصدمة زلزلت كيانه، وهو يحدق في وجه طليقته التي طردها بالأمس لفقرها وعقمها. أدارت جوري ظهرها له بمنتهى البرود والكبرياء، ودخلت إلى قصرها الفاخر وهي تضم توأمها الحقيقية إلى صدرها. عاد طارق إلى قصر الكآبة الخاص به، يغلي من الغضب، يحطم كل ما يقابله بعد أن رأى النعيم الذي تعيش فيه. استدعى وزيره شادان ممسكا بتلابيته بعنف، صارخا فيه بكيفية حدوث هذا المعجز، وهي التي كانت تموت جوعا. حاول الوزير الماكر تهدئته، مشيرا إلى أن هناك قوى خفية وسحرا أسود وراء هذا الثراء المفاجئ ويجب كشفه. وكانت الخادمة نايار تستمع خلف الستائر، ترتعد خوفا من أن ينكشف أمر السم الذي دسه لجوري لسنوات طويلة. قرر طارق أن يذهب بنفسه إلى الجبال النائية، باحثا عن مصدر القوة والسر الذي غير حياة طليقته. دخل الكهف المظلم والغامض الذي التجأت إليه جوري في ليلة طردها، والشر يتطاير من شعلته المضاءة. هناك وجد العجوز ظافر جالسا بجسده الضخم ولحيته البيضاء الكثيفة، ينتظره وكأنه يعلم بقدومه سلفا. رفع العجوز عصاه في وجه طارق بغضب شديد، قائلا له إن عدالة السماء قد بدأت، ولن يفلت ظالم من عقابه. تراجع طارق خطوة للخلف وهو يرتجف غضبا، مطالبا العجوز بمعرفة السر وكيف تحولت طليقته الفقيرة إلى ملكة. ضحك العجوز ظافر بصوت زلزل أركان الكهف، كاشفا له أن وادي السلاطين كان يخفي كنزا مفقودا لا يناله إلا المظلوم. لم يستمع طارق لبقية الحديث، بل عميت بصيرته برغبة الجشع، وركض خارج الكهف قاصدا قصر جوري لسرقتها. وفي غيابه كان الوزير الماكر شادان يجمع قطاع الطرق سرا لتدبير خطة هجوم وحشية على القصر الجديد. شعرت الخادمة نايار بالندم القاتل، فركضت بكل قوتها تحت ضوء القمر لتحذير السيدة التي ظلمتها طويلا. وصلت نايار القصر وخرت باكية عند أقدام جوري، معترفة بمؤامرة السم ومخطط الوزير القادم لتدميرها. لم تذرف جوري دمعة واحدة، بل وقفت بكبرياء الملكات، وأمرت حراس قصرها بالاستعداد التام للمعركة الحاسمة. وفي منتصف الليل اقتحم طارق أبواب القصر الجانبية بسيفه، مدفوعا بحقده وظنا منه أن القصر بلا حماية.
وماء وطأت قدمه القاعة الكبرى حتى وجد نفسه محاصرا بمئات الرماح وسط فخ أحكمت جوري إغلاقه عليه. أطلت عليه من أعلى الدرج بنظرات تملأها السخرية والشفقة لينتهي زمن ضعفه وتبدأ كتابة فصيل العقاب. سقط السيف من يد طارق واهتزت شجاعته المزيفة حينما أحكم الحراس وثاقه وجروه ذليلا أمام عرش طليقته. وفي تلك الأثناء كان الوزير شادان يقود قطاع الطرق نحو البوابة الرئيسية ظنا منه أن الخطة تسير لصالحه. انفتحت البوابات فجأة وبدلا من الخلو واجه قطاع الطرق جدارا من الدروع الحديدية والسهام المصوبة بدقة. اندلعت معركة خاطفة لم تدم طويلا حيث سحق حراس جوري المخلصون عصابة الوزير الماكر في دقائق معدودة. وقع شادان في الأسر مكبلا بالحديد وتنفس الصعداء وهو يرى خطته الشيطانية تنهار أمام عينيه كأوراق الخريف. جمعت جوري طليقها الخائن ووزيره الفاسد في قاعة المحاكمة لتواجههما بجرائمهما القديمة والجديدة معا. تقدمت الخادمة نايار لتشهد أمام الجميع وتكشف كيف أمرها الوزير بوضع السم لجوري لمنعها من الإنجاب. التفت طارق إلى وزيره بصدمة عارمة مدركا الآن فقط أنه دمر حياته بيده واستمع لمن خدعه طوال تلك السنين. نطقت جوري بحكمها العادل دون تردد معلنة تجريد طارق من كل ما يملك ونفيه مع وزيره إلى أطراف المملكة. ساروا في طابور المذنبين تحت أشعة الشمس الحارقة يجرون خلفهم سلاسل الندم التي لن تنفعهم أبدا بعد الآن. عادت جوري إلى أحضان أطفالها بعد أن طهرت وادي السلاطين من الظلم لتغمر قصرها الجديد بسلام لم تذقه من قبل. أصبحت الخادمة نايار اليد اليمنى للملكة بعد أن نالت العفو وأقسمت على حماية التوأم من أي شر مستقبلي. وعلى أطراف المملكة البعيدة كان طارق يجلس وحيدا في القفار ينهشه الندم والفقر بعد أن سلبته العدالة كل شيء. أما الوزير شادان فقد فقد عقله تماما وظل يبحث بين رمال الصحراء عن كنز مفقود لن يراه أبدا. ومن فوق قمة الجبل كان العجوز ظافر يراقب الوادي بارتياح بعد أن عادت الحقوق لأصحابها وتحققت نبوءة الكهف. فتحت جوري أبواب قصرها لفقراء المملكة وأقامت وليمة كبرى دامت أياما لتعوضهم عن سنوات الحرمان والظلم. هتف الشعب باسمها في كل مكان وصارت قصتها من طرد ومهالة إلى مجد وعز تتردد على ألسنة الركان. مضى طارق في طريقه مظلما لا يملك سوى ذكريات مجد قديم أضاعه بكبره وجشعه وسوء ظنه. ودونت هذه القصة في كتب التاريخ لتكون عبرا بالغة تذكر السلاطين والعبيد بأن عاقبة المكر السيء تعود على أهله. وعاشت جوري في قصر أحلامها ترعى توأمها منبثقة من ظلمات الكهف إلى أنوار العدالة والنعيم الدائم. بدأت جوري في تنظيم شؤون وادي السلاطين بحكمة بالغة باحثة في السجلات القديمة لتصحيح كل المظالم السابقة. أوكلت الملكة للخادمة نايار مهمة الإشراف على إعمار القرى المجاورة لتثبت للجميع أن العفو يولد المخلصين. وفي القفار البعيدة كان طارق ينظر إلى انعكاس صورته في ماء الواحات العكر باكيا على ملك ضاع بسبب الغرور. أما الوزير شادان فقد انزوى في كهف مظلم يصارع جنونه بعد أن حرم من المكر الذي عاش به طوال حياته. نزل العجوز ظافر من خلوته بالجبل ليتفقد أحوال الأرض حاملا معه بركات الحكمة التي لا تنضب أبد الدهر. استقبلت جوري العجوز الحكيمة عند بوابات قصرها بإجلال كبير معترفة بفضله في إنقاذها من الهلاك ليلة الطرد.
رفع ظافر عصاه مباركا التوأم الصغيرين، مؤكدا أن مستقبل هذا الوادي سيكون مشرقا ومليئا بالعدل والرحمة. من فوق تلة بعيدة نظر طارق إلى أنوار القصر الساطعة في الليل، مدركا أن الندم هو العقاب الأبدي الذي يستحقه. أمر جوري بنحت نصب تذكيري كبير على صخور الوادي ليبقى شاهدا للأجيال القادمة على انتصار الحق وعاقبة الظلم. واستقرت المقادير أخيرا لتعيش جوري وأطفالها في رغد وأمان، معلنة نهاية حقبة الظلام وبداية عهد النور الدائم. وضعت جوري خطة استراتيجية لتأمين حدود الوادي لضمان عدم تكرار أي غزو أو مؤامرة تستهدف سلام أطفالها وقصرها. نزلت الخادمة نايار إلى القرى بنفسها لتوزيع العطايا والمؤن بأمر من الملكة التي لم تنس أبدا معاناة الفقراء. وفي الكهوف الصخرية البعيدة كان طارق يحاول بناء كوخ صغير يحميه من البرد بعد أن كان سيدا لقصر مهيب. أما الوزير شادان فقد أمضى ليله يرسم خططا وهمية على جدران كهفه المظلم، سجينا لعقله الفاسد الذي دمره بالكامل. واصل العجوز ظافر حياته الزاهدة في أعالي الجبال، مستمدا قوته من الطبيعة ومراقبا للعدالة التي زرعها في الوادي. ازدهرت الحياة في قصر جوري وتحول إلى واحة من الجمال والأمان، حيث نمت الزهور لتغطي آثار الحزن القديم. فتحت نايار أبواب القصر لتعليم بنات القرية الحرف والصنائع، محولة ندمها القديم إلى طاقة بناء تخدم الجميع. وقف طارق وحيدا تحت مطر الخريف البارد، متذكرا ليلة طرده لجوري، ليدرك أن المطر يغسل الأرض لكنه لا يغسل الذنوب. قرعت طبول النصر وأجراس الأمان في كافة أنحاء المملكة، معلنة أن وادي السلاطين بات حصنا منيعا للحق. تطلعت جوري إلى توأمها وهم يكبرون في ظلال العز والنعيم، مؤمنة بأن بعد كل عسر يسرا، وأن الملك لله وحده. وقعت جوري مرسوما ملكيا يقضي بتأمين التعليم والرعاية لكل طفل يتيم في الوادي، لتمحو آلام الماضي بالحب والعدل. أصبحت نايار رئيسة شؤون القصر الداخلية، تدير كل زاوية فيه بيقظة تامة وأمانة مطلقة تليق بثقة الملكة. وفي المدن المنسية على أطراف المملكة عاش طارق منبوذا لا يعرف أحد اسمه، يتوسل قوته بعد أن كان سلطانا يخشاه الجميع. وظل شادان حبيس أوهامه في الكهوف المظلمة، يهمس بكلمات غير مفهومة بعد أن انقلب سحره ومكره على رأسه. أما العجوز ظافر فقد اختفى في ضباب الجبال العالية بعد أن أتم رسالته، تاركا خلفه حكمة حفرت في قلوب أهل الوادي. تأسس مجلس العدل في القصر الجديد ليصبح صوتا لكل مظلوم وملاذا آمنا يحمي الضعفاء من بطش الأقوياء. وقفت نايار تتأمل الوادي في سكون الليل، شاعرة برضا داخلي عميق بعد أن تحولت حياتها من الخيانة إلى الوفاء. واختفى طارق بين دروب الصحراء القاحلة، يحمل خيبته الكبرى كدرس قاس لكل من يظلم نفسا بريئة من أجل جشعه. وفوق شرفة القصر العظيم وقفت جوري مع توأمها شامخة كالجبال، تتطلع إلى غد مشرق يملأه الأمل والنعيم الدائم. أغلقت صفحة الماضي المظلمة، وبقيت قصتها عبرة خالدة تنير وادي السلاطين، مؤكدة أن عدالة السماء دائما تنتصر في النهاية. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.